Argent. اي صفرا شو شو. Argent l'ancien هادية واش بك argent هادية. Baguette d'argent. ايه هادي. Ancien. باكيت ايه لا تاع l'ancien نهار كانت baguette argent تاع الصح. شوف ها. Mais bon. تولي هكذا شغل ذهب. هكذا كاين. وما تصدد ما والو. تصدد ما والو حتى تقيم القيامة كاع. شوف سبحان الله شوف. إيه. هذه هي la baguette d'argent. هذه. بكري. إيه. هكذا دايرة. هذه دايرة ما تخلاش هذيك. سبحان الله. كلامك هذا راه في اليوتيوب. ما نحن ندخلها في اليوتيوب دوك نبعث. ايه l'argent هذه. L'argent. L'argent vrai argent كاع. هذا بوعلام ال plombier هذا اللي عندنا لكم les vidéos تاع les soudages في اليوتيوب. انا كنت حاسبها هذيك تاع tôlier parce que رايحة شغل ذهب. لا لا هذه baguette argent l'ancien modèle تاع وقت النية نهار كانوا يخدموا صح l'argent. سبحان الله. عندها قريب 40 سنة. هذه كيما راهي هكذا تقعد 100 سنة. سبحان الله. 100 سنة بوعلام. 100 تفوت 100 سنة. Mais normal. والو ما تنشق تضرب الزنزله تشعل النار. يا سبحان تقعد هكذا. يا سبحان. يقدر تشوف النحاس هذايا مولود يقدر هذا النحاس يدوب chalumeau النحاس هذا يدوب كاع النحاس. والله soudure تقعد. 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 سبحان الله. النحاس كاع يتنتقب منا يرشى منا يتنتقب منا بصح la soudure هذه تقعد. سبحان الله. على بها يسودوا بها الغاز. ما يلعبوش. لازم تسودي بها الغاز bien sûr ما يلعبوش. يا موريس يا موريس.